اعصاب وحرقه اعصاب ووجع قلب. الايجيبشن ليج متعه واثاره وتوتر وكل حاجه. قبل ما نبدا كلامنا كالعاده ما تنساش تصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام، وارزع اللايك والشير واعمل سبسكرايب للقناه على اليوتيوب فضلا وليس امرا. ويا ريتك كمان لو تروح على تيك توك ترزع الفولو بتاعك الجميل. اهلا بكم اصدقائي الاعزاء في حلقه جديده من تريزو كوره. النادي الاهلي كان بيلعب امام الشرقيه انبي في مباراه مثيره، مباراه كل اللي تابعها وخصوصا الاهلاويه وجع القلب ده، والشريط اللي عمال يلف ويدور حوالين دماغك ايه؟ هو الاهلي هيكرر نفس السيزون اللي فات؟ هل النادي الاهلي ممكن يخسر بهذا الشكل ويأثر على اللعيبه في بدايه الموسم بهذا الاداء؟ فعلا هي اصعب بدايه، هي كانت مباراه النهارده، انك تحط رجلك في بطوله الدوري المصري بهذا الشكل وانك تعمل الرومنتادا وتكسب هيفرق كتير جدا مع اللعيبه في الفتره اللي جايه. بس تعالى اقول لك ان النادي الاهلي عنده كوارث وكمان عنده مميزات كبيره جدا من المباراه دي. تعالى نتكلم عن الكوارث. ان النادي الاهلي عنده 3 مشاكل رئيسيه يهدوا اي فريق. انه عنده مشكله في خط الظهر، عنده مشكله في خط الوسط، عنده مشكله في الجناح الشمال اللي هو طاهر محمد طاهر. النهارده عمرو الجزار مش في احسن حالاته، وهو وهادي رياض الاثنين مندفعين، الاثنين ما بياخدوش الكره الحلوه الكره العاليه، الاثنين ما بيعرفوش يطلعوا بالكره من ورا لقدام بشكل كويس. ونص الملعب طبعا انا عندي مشكله مع احمد نبيل كوكا. دايما الراجل بيلعب مباراه كويسه ويلعب 2 23. ليه يا كوكا؟ انت الجون الاول بسببك مليون في المية، ولكن شوبير للامانه يشيل جزء منه علشان في ايدك يا شوبير، يعني تطلعها سهل جدا. ولكن احمد نبيل كوكا خارج الخدمه. ولكن طاهر محمد طاهر هتيجي تقول لي ده راجل بيعمل مجهود وبيموت نفسه طول الوقت. حبيبي ماشي، ما حدش ينكر ان طاهر بياخد الملعب رايح جاي وبيتزحلق ويعمل روح، بس فين الافاده لنفسه وللنادي الاهلي؟ طاهر غير مفيد للنادي الاهلي. طاهر غير مفيد ليه؟ لانه طاهر اساسا جناح، والجناح وظيفته يا اما بيصنع يا اما بيسجل. طاهر ما بيعملش ده ولا بيعمل ده، وما بيظهرش كمان. النهارده في المباراه تقريبا ما ظهرش خالص طول المباراه، عشان كده كان اول تغيير لحسين عموته. بس تعالى اقول لك الامتيازات وجمال الكوره ومتعه الكوره. الامتيازات اول حاجه انك شفت الصفقات في ارضيه الملعب، شفت علي محمود بشكله الجميل بشكله كويس، شكله مفيد جدا للنادي الاهلي وكمان هيتطور. وكمان افتاح عبد الله اللي قاعد بره لسه ما شاركش. وشفت كمان النهارده منصف بكرار عطت له وقت كبير جدا لانه هو راجل متحرك، راجل بيجيد اللعب كصانع العاب وبيجيد اللعب كجناح وبيجيد اللعب كمان كراس حربه. فمنصف بكرار شفنا النهارده قد ايه ان هو راجل لمساته حلوه. هنيجي لسفيان بن جديده العريس. انا بالنسبه لي بشوفه العريس هو سفيان بن جديده مش محمد مجدي قفشه. سفيان مش بس عشان خاطر عمل الاسيست ده بس، لا تعال شوف التحرك اللي من الباص اللي عملوا له بكرار، والكره عدت من وش رجله، المدافع كان ضاغط عليه وعدت. دي اللي كانت جت جون، كان تحرك ونموذجي من مهاجم حرفيا. ولكن كمان تعالى انا اكلمك على انه الاسيست. تعالى انا كمشجع وانت كمشجع يا ابن اللعيبه يا ابن اللعيبه من جديده ما حدش يستوعبها. انا قلت انا ما شفتش الكوره، انا قلت حد ضغط عليه قطع منه، حد من الدفاع كبس على بن جديده خدها، لقيت الكوره بتلف عدت هي والجول. انا مش عارف مين اللي كان قاطع اصلا. ولكن قفشه هي كوره لما بتدي القفشه كوره ارزاق اقسم بالله. قفشه اكتر واحد في مصر محظوظ، اكتر واحد ايه في التاريخ محظوظ. محظوظ لانه اكيد الراجل ده امه وابوه بيحبوه جدا، واكيد ربنا راضي عنه، واكيد الراجل ده بيجتهد، واكيد الراجل ده بيتعب، لان الكوره ما بتنصفش غير المجتهد. هو ده اللي انا اعرفه. لان محمد نجد قفشه شوف السيناريو بتاعه، ولا في الاحلام الراجل كان في الاتحاد طلع عشان يلعب. لا لا، محمد مجدي قفشه هيمشي، محمد مجدي قفشه هيروح اعاره، محمد مجدي قفشه ساكت ما قاعد ما بيتكلمش ولا بيفتح بقه، ملتزم بالنادي الاهلي، الراجل اهلاوي. شوف الكوره قفشه ينزل في اخر الوقت عشان يجي له الكوره دي ويفنش بيها والنادي الاهلي يكسب 3-2 في اولى جولات الدوري المصري، علشان النادي الاهلي يكون متصدر الجدول الدوري وكمان بقفشه برجل قفشه. فقفشه اشتغل وتعب. قفشه لعيب كبير. قفشه شفت الفورمه بتاعته في 2021 2022 البيك المستوى بتاعه
شفت قفشه عامل ازاي؟ النادي الاهلي بيشتغل بشكل كويس، النادي الاهلي عليه معالجه الاخطاء. انا النهارده لو جيت قيمت لعيبه النادي الاهلي ما فيش لاعب هيتخطى ال7/10. فالقصه كلها ان النادي الاهلي محتاج ان هو يكون اقوى وافضل من كده. ارزع لايك والشير وسبسكرايب للقناه على اليوتيوب، وتعالى اقول لك الحدوته في السيناريو اللي جاي. اعتقد ان السيناريو اللي جاي لابد من اخطاء، من تصليح الاخطاء بالنسبه للنادي الاهلي، وخصوصا في الدفاع. هادي رياض وعمرو الجزار، اعتقد ان الاثنين في واحد، اعتقد ان عمرو الجزار من وجهه نظري لو ما طورش من نفسه هيكون احتياطي بنسبه كبيره جدا، لانه عمرو الجزار محتاج يشتغل على نفسه كتير جدا. هادي رياض برضه محتاج يشتغل على نفسه اكتر. بس مباراه صعبه لان انت طالع من موسم كارثي اصلا، طالع من موسم انت اساسا الثقه بالنفس دي خلاص كنت خاسرها، والثقه بالنفس دي كنت خلاص انت مضايع نفسيا وكل حاجه. ولكن المباراه دي هتحطك، وان شاء الله الموسم ده هيكون بتاع النادي الاهلي. وكل التوفيق للدوري المصري ومتعه الدوري المصري. وما تنساش تصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام في اخر الفيديو، وترزع لايك والشير وسبسكرايب للقناه على اليوتيوب. واسيبك بقى عشان اروح اتفرج على ولدنا حمزه عبد الكريم مع برشلونه. سلام.